السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محدثكم الباحث في الطب البديل رمضان علي الطواب. أحب أقدم لكم اليوم وصفة بإذن الله تعالى لكل إنسان بيعاني من مشاكل الربو، مشاكل الأزمة، ومشاكل القصبات الهوائية. وصفتنا بإذن الله عز وجل اليوم هي من المكونات التالية. معانا العسل الطبيعي، عسل سدر طبعا، ومعانا الحبة السوداء اللي هي القزحة، والقرفة، القرنفل، والزنجبيل، والقسط الهندي أو القسط البحري، ومعانا اللي هو السمسم. طبعا احنا جهزنا المكونات جميعها بإذن الله تعالى ووزناهم. نبدأ تدريج عشان تسهل عليكم الوصفة. معانا الحبة السوداء، طبعا طحنا المكونات كاملة. 30 جرام حبة سوداء، ومعانا اللي هي القرفة الناعمة 35 جرام، ومعانا 10 جرامات من القرنفل، و10 جرامات من الزنجبيل الناعم، و20 جرام من القسط الهندي الأسود طبعا، ومعانا 50 جرام من معجون السمسم، معانا 30 جرام زيت حبة البركة. نبدأ بالوصفة بإذن الله تعالى. طبعا كي لا نطيل عليكم جهزنا العبوة. بسم الله. 200 جرام من عسل السدر، 30 جرام من الحبة السوداء. نقوم بوضع الحبة السوداء فوق العسل مع ذكر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. 35 جرام من القرفة، 10 جرامات من القرنفل الناعم، و10 جرامات من الزنجبيل الناعم، و20 جرام من القسط الهندي ناعم أيضا. بسم الله. ونقوم بوضع الحبة السوداء، زيت الحبة السوداء 30 جرام. بسم الله. وندير عليهم اللي هو معجون السمسم. بسم الله. زي ما حكينا 50 جرام. اي خلطتنا جاهزة. نقوم بتقليب الخلطة كاملة حتى انها تمتزج المواد في بعضها. وتناولها. تاخذ طبعا الخلطة ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم. نافعة بإذن الله عز وجل، وصفة مجربة، والشافي هو رب العباد. احنا بناخذ بالأسباب. العسل وفيه شفاء للناس، الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السام، كذلك الأمر القسط الهندي ذكر النبي عليه الصلاة والسلام. معنا اللي هو شراب أهل الجنة الزنجبيل، ونسأل الله العلي العظيم أنه ينفع فيها. وكذلك الأمر أوصيكم بالوصية اللي هي من أفضل الأمور، طبعا هي أفضلها علاجية بإذن الله تعالى. نمسك المرتبان هيك مجرد ما خلصنا الخلطة، ننفذ 3 مرات، نقرأ سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. نقرأ ما تيسر من القرآن عشان ما نطيل عليكم. لا ننسى الدعاء. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اجعل بهذا العلاج شفاء وعفو وعافية. نسأل الله العلي العظيم أنه يشافي ويعافي كل إنسان مريض، ونسأل الله أنه ينفعكم بهاي الخلطة، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. في أمان الله. السلام عليكم.